Hallo Vega, j'espère que vous allez bien. Alors الدرس تاعنا تاع اليوم هو درس passive. بعد ما قرينا present preteritum perfect اللي هما لا باز والصح تاع الالمون، راح ندخلوا في الباسيف. لكن قبل ما ندخلوا في الباسيف ما ننساوش باللي يخصنا نعرفوا نوميناتيف اكوزاتيف وداتيف وجينيتيف. راح نعرفوا كل واحد وحده شا معناه شا هما لي زارتيكل. ابخي نلايموهم في كاع طابلو واحد عاد باه نجو ندخلو الباسيف، باسكو الباسيف هو درس يجمع بزاف دروس. كل ما كنا نعرفوا هذوك الدروس، كل ما كان عندنا فيهم اون باز راح يجينا ساهل. داكور. الوغ كيما تفاهمنا راح نبداو بالنوميناتيف. واش هو النوميناتيف بالعربيه؟ هو سواء نوميناتيف، ركزوا معايا بيان. داكور. نوميناتيف اما راح يكون مبتدا اما فاعل. الوغ السبستانتيف اللي دائما يكون في بدايه الجمله، اوكي، article plus un nom, ça veut dire un substantif. Comme par exemple, der Schüler. Schüler. هذا article وهذا nom. هادو زوج نسموهم substantif. هذا اللي يجي دائما في الديبيو. هذه الكلمة الأولى اللي دائما تجي في الديبيو تاع لي فراز، احنا كيفاش نسموها؟ nominatif. مبتدأ. alors يا هادو لي زارتيكل يجوا في بداية الجملة، سينو أو بعد زاين ولا فيردن. صايد فهمنا من نعقلوا في راسنا على النوميناتيف اللي هو المبتدأ. وين تيكون فاعل؟ مين يجي مور زاين وفيردن فاعل، وهنايا مين يجي في بداية الجملة نسميه نوميناتيف. الوغ دائما هذيك الكلمة اللي نلقاها الأولى ومعها ان ارتيكل كيفاش نسموها نوميناتيف. مبتدا دائما وابدا يكون في بدايه الجمله، يا يكون في بدايه الجمله او يكون بعد زاين وفيردن. ما هي لي زارتيكل نتاع هذا النوميناتيف؟ هي دير pour le masculin, dit pour le féminin, das neutre et dit pour le plural. الوغ يجي السؤال المطروح دوكا، انا كيفاش نعرف باللي هذه الكلمه ماسكولين ولا هذه الكلمه فيمينا ولا نوتر؟ وين؟ في المصطلحات. تروحوا لي بلايست راح تلقاو ان بلايست اسمه مصطلحات باك. شاك تيما راني دايرت لها مصطلحات تاعها. مي تقراو لو مو غادي تلقاو قراو لو مو به بالارتيكل نتاعه. سي بون تفهمنا؟ باه نفرقوا بين الماسكولين والفيمينا والنوترون لازم نرجعوا للمصطلحات، وكل كلمه نعقلوا عليها بها بالارتيكل نتاعها. الوغ نعاودوا النوميناتيف يكون اما في بدايه الجمله او بعد زاين وفيردن. ما هما لي زارتيكل تاعو؟ اذا كانت هذيك الكلمه ماسكولين راح ندير دير، فيمينا دي، نوترون داس اي البلورال دي. هذا بور لو نوميناتيف. نجو اكوزاتيف. واش هو الاكوزاتيف؟ الاكوزاتيف هو المفعول به. اكوزاتيف هو المفعول به. واش عنده هذا المفعول به؟ عنده بري بوزيسيونن وعنده فيربن. الاكوزاتيف هو المفعول به، عنده دي بريبوزيسيون تاعو وعنده دي فيرب سبيسيال ليه. الوغ واش هما لي بريبوزيسيون ولي فيرب تاع الاكوزاتيف؟ غادي نوريهم لكم دوكا. سيل فو بلي كابتور ديروا بوز لا فيديو وكتبوهم عندكم. داكور. هما لي 1 minute بليز. اوكي. الوغ لي فيرب ستيلو لي فيرب شو كاين kaufen, verkaufen, lernen, wohnen, essen, trinken, schreiben, wiederholen, fragen, denken, haben, sehen, suchen, nehmen, finden, vergessen, verstehen, verbrauchen. هادو pour les verbes. Et les prépositions كاين 5: für, ohne, durch, gegen, لازم تعقلوا على لازم نعقلوا على لي فيرب و لي بريبوزيسيون
نتاع الاكوزاتيف. داكوغ، هما لي فيرب، هما لي بريبوزيسيون. ديروا بوز لا فيديو كتبوهم عندكم. بمعنى اي كلمه تاتي بعد هاد الافعال او بعد هادو لي بريبوزيسيون انا واش نسميها اكوزاتيف. الوغ واش هما لي زارتيكل نتاع الاكوزاتيف راح نتعرفوا عليهم ميتنون. اذا كانت هذيك الكلمه مذكر ماسكولين دن، فيمينا دي، نوترال das، بلورال دي. اكوزاتيف عنده دي بريبوزيسيون دي فيرب سبيسيال ليه ديجا وريتهم لكم. عاودوا رجعوا وديروا بوز وكتبوهم. اي كلمه تاتي بعد هذوك لي بريبوزيسيون ولا هذوك لي فيرب نسميها اكوزاتيف، مفعول به. واش هما لي زارتيكل تاعو؟ دن بور لو ماسكولين، دي بور لو فيمينين، اي داس نوترون، اي دي بور البلورال. هذا كان بالنسبه للاكوزاتيف. نجو نهضروا دوكا على الداتيف. داكوغ، الداتيف هو الاسم المجرور. ثاني نفس الشيء، عنده بري بوزيسيونن وعنده فيربن. الوغ واش هما لي بريبوزيسيون ولي فيرب نتاع داتيف راح نتعرفوا عليهم ميتنون. ديروا بوز لا فيديو وكتبوهم عندكم. بالنسبه لي بريبوزيسيون عندنا aus, bei, mit, seit, nach, vor, zu. بالنسبه لي فيرب عندنا antworten, gratulieren, gefallen, telefonieren, empfehlen, gehören, helfen, danken, zeigen, schaden, schmecken, passen. اوكي. الوغ ماذا بيا ديروا بوز ونكتبوا هادو لي بريبوزيسيون لي فيرب. اي كلمه تاتي بعد هادو لي بريبوزيسيون ولا بعد هاد الافعال حنايا واش نسموها داتيف، اسم مجرور. السؤال المطروح الان، واش هما لي زارتيكل نتاع داتيف؟ واش هما؟ on va commencer avec le masculin. dem masculino، dem dem masculino، der féminin، dem dem neutral و den plus n تاع البلورال. الا كان هذيك الكلمه مذكر، الا كان هذه احنا نكونوا ديجا قارين في المصطلحات بلي هذيك الكلمه يجي معها ارتيكل دير بمعنى ماسكولينو. لكن هذيك الكلمه كانت واقعه ابري لي بريبوزيسيون لي فيرب تاع الداتيف اللي ديجا وريتهم لكم، قلت لكم حبسوا لا فيديو وكتبوهم. هذاك دير راح نشونجيه بدم الا كانت الكلمه ماسكولين. فيمينا غادي تكون دي، لكن اذا كانت ابري لي بريبوزيسيون ولي فيرب اللي قلت لكم تولي دير. نوتروم دم اي لو بلورال دن بلس ان. الان وين نزيدوها لهذيك الكلمه اللي تكون معاه. باغ اكزومبل دي على سبيل المثال. اوكي. دي ليرار. نديرو ميت سي اون بريبوزيسيون داتيف. ميت دي لي كون عندنا دي ليرار، مين تدخل ميت على دي ليرار واش راح تولي دن ليرار. ليرارن زدت نفهمكم سيسا. بما ان هذه الكلمه بلورال وهذه داتيف بلورال واش هو دن بلس ان. الوغ دي تاع البلوريال غادي تولي دن باسكو ميت سبقتها، ونزيد ان لهذيك الكلمه اللي جات معها دن ليران. لكن في حاله ما كانت هذيك الكلمه فيها ان، كما باغ اكزومبل دي يوغندليشن، هذه الكلمه راه فيها ان. الوغ سي با لا بين ناجوتوها باسكو ديجا تكون عندنا ان. الا كانت كاينه ان نديرو غير دن، نديرو غير الارتيكل دن وخلوها باسكو ديك الكلمه في طبيعتها في البلورال تاعها ديجا كاين ان. لكن اذا لم تكن كاينه ان راح ناجوتوها مثل كلمه ليغار ولا دن ليغان. بمعنى كل الكلمات الواقعه بعد لي بريبوزيسيون لي فيرب اللي وريتهم لكم واش نسموها داتيف. اذا كانت هذه الكلمه ماسكولين راح نديرو دم، فيمينا ندير نوتروم دم، اي بلورال دن. هذا بالنسبه لي الداتيف. كما قلت لكم غادي نلمهم كاع في طابلو واحد
ونكتبهم لكم. داكوغ راح نقراو كل واحد وحده من بعد كاع نلايموهم. صاي فهمنا. اخر واحد هو واش هو جينيتيف. واش هو الجينيتيف؟ الجينيتيف هو المضاف. الجينيتيف هو المضاف. كيفاش انا نتعرف على هذا الجينيتيف؟ هو اسهل شيء بالنسبه للاكوزاتيف والداتيف، عندكم دي بريبوزيسيون دي فيرب تعقلوا عليهم، داكوغ. لكن بالنسبه للنوميناتيف اسهل شيء غادي يكون في بدايه الجمله ولا مورزاين وفيردن، والجينيتيف تاني غادي يكون اسهل شيء. نمد لكم اكزامبل كيفاش نقدو نتعرفوا على الجينيتيف. دوك نمد لكم ان اكزامبل. اوكي. Das Buch des Lehrers ist interessant. حنا ما يهمناش هذا الكمال تاع الجمله، واش يهمنا هذا. بون مين يكون عندنا زوج كلمات حدا بعض، دو زوبستانتيف، تلقاو هنا ارتيكل ولا هنا ارتيكل. هذا لو بروميي اما راح يكون نوميناتيف اذا كان في بدايه الجمله ولا بعد زاين ولا فيردن، اما هذه الكلمه اللي تكون قبله راح تكون اكوزاتيف ولا داتيف اذا سبقها احد لي بريبوزيسيون ولا لي فيرب تاع الاكوزاتيف ولا داتيف اللي ديجا شفناهم. اوكي. راح تكون عفسه، راح تكون يا نوميناتيف يا اكوزاتيف يا داتيف. لكن الكلمه اللي جايه حداها داس بوخ داس ليغارز، ما بيناتهم ني فيرب ني بريبوزيسيون ني ريا، ديريكت. هنا راك تشوفوا هي لاصقه حداها. هذه لو دوزيام انا كيفاش نسميها جينيتيف. هذا لو مو دوزيام هذا نسميه جينيتيف اللي هو مضاف، بالعربيه مضاف. واش هما لي زارتيكل نتاعو؟ بما ان نعرفوا بلي دير ليغار سي ان مو ماسكولين، ماسكولينوم جينيتيف ديس بلس اس. الاس لما نزيدوها لهذه الكلمه اللي تكون حداها. الا كانت عندي هذاك لو مو يكون فيمينا راح تولي ارتيكل تاعه دير. نويتروم ديس بلس اس اي بلورال دير. بون حنايا كيفاش نتعرفوا على الجينيتيف؟ بسياسه نلقاو كلمه موراها الكلمه الاولى هذه اللي غادي نشوفوها، اما غادي تكون نوميناتيف اما غادي تكون اكوزاتيف اما داتيف، حسب موقعها في الجمله. كما في الاعراب على حسب الموقع تاعها. الا كانت في بدايه الجمله نوميناتيف، الا كان سبقها احد لي فيرب ولي بريبوزيسيون تاع داتيف صافي دير سي داتيف، قبلها اكوزاتيف. حنا ما يهمناش، حنا اللي يهمنا كون نلقاو كلمه حداها كلمه ديريكتومون. هذا الدوزيام مو اللي ما بيناتهم ني فيرب ني بريبوزيسيون لاصقه فيها، تشوفوا دي. اوكي. هذا لو دوزيام حنا كيفاش نسموه جينيتيف. الا هذاك لو مو كان ماسكولين صافي الا هذاك لو مو كان ماسكولين نعرف بلي هذا سي مو ماسكولين. دار لي غا استاذ نعرفوه بلي هذا اسم مذكر. من يولي في الجينيتيف راح يولي الارتيكل تاعه داس بلس اس. اون فا اجوتي ان اس لهذاك لو مو تاعنا. الا كان هذا لو مو فيمينا باغ اكزومبل ليغورين نقولوا داس بوخ دير ليغورين، الكتاب تاع الاستاذه. اوكي. الا كان هذاك لو مو نويترون كيما باغ اكزومبل داس كيند سي ان مو نويترون، راح تولي داس بوخ ديس كيندس. الا كان هنايا باغ اكزومبل دي كيندر عندي صافي دير بلورال، يولي داس بوخ دير كيندر. هادو لي زارتيكل نديروهم ملي يكون عندنا جينيتيف. كيفاش نتعرفوا على الجينيتيف؟ هو ملي يكون عندي الكلمه الزوجه وما يكون بيناتهم ني فيرب ني بريبوزيسيون ني ريان، صافي دير حداها لاصقه فيها لو دوزيام مضاف جينيتيف. وهما لي زارتيكل تاعو. وين تنديروا هاد الارتيكل على حسب الكلمه. الا كان ديك الكلمه ماسكولين راح نديروا داس بلس اس، فيمينا ندير نويتروم داس بلس اس، اي بلورال دير. دوكا بعد ما هضرنا على نوميناتيف اكوزاتيف داتيف جينيتيف، جيسبر فهمناهم كل واحد واش معناه.
راح نديرو الطابلو الكبير اللي غادي يجمعهم كاملين. داكوغ راح نبداو فيه. داكوغ عندنا فوالا لو طابلو نتاعنا. عندنا دوك نفهمكم بسياسه. عندنا غينوس. واش معناها غينوس؟ غادي نقصدو بها الماسكولين فيمينا ونويترون بلورال. عندنا كازوس نوميناتيف اكوزاتيف داتيف جينيتيف. قبل ما نرسمو هذا الطابلو كنا تعرفنا واش هو نوميناتيف وكيفاش نعرفوه، اكوزاتيف واش هو وكيفاش نتعرفوا عليه، الداتيف نفس الشيء والجينيتيف نفس الشيء. دوكا في لي زارتيكل عندنا دير في النوميناتيف يا دير دي داس دي. اكوزاتيف den die das die. داتيف dem der dem dem plus n. جينيتيف des plus s der des plus s et der. ماذا بيا تكتبوا هذا الطابلو عندكم باسكو رايحين نسحقوه بزاف. داكوغ هذا الطابلو جد مهم نعرفوه. جيسبر فهمنا واش هو نوميناتيف اكوزاتيف اي داتيف اي جينيتيف. كي نكونوا فاهمين هادو ونعرفوا كاع هادو لي زارتيكل كاع كيما داروا تما رايحين نفهموا واش معناه. تما راح يجينا الباسيف ساهل ويولي يجينا اسهل شيء. داكوغ ماتنون نقدو بون راح نتوقفوا لهنايا. داكوغ باش ما نديروش فيديو طويل راح نتوقفوا لهنايا. دركا كنا درنا البدايه الانطلاقه تاع الباسيف بهذا. شوفوا لي بريزنس بريتيريتون بيرفكت وهذا الدرس. هادو زوج هما الانطلاقه تاع درس الباسيف. الوغ درس الباسيف غادي يكون اكزاكتلي في الفيديو اللي بعده. Maintenant je veux dire auf Wiedersehen, tschüss.